السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي وصفات سلمى. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في اطار الوصفات ديال رمضان غادي نوجدوا حريشات مالحين كيجيو لذاذ بزاف. غنحتاجوا فيهم نص كيلو ديال السميده رقيقه، غنحتاجوا بصله كبيرة مفرومه فرما ناعما، الزيتون اسود مقطع قطع صغيرة، والربيع والخرقوم، البابريكا اولا التحميره، الفلفل الاسود اولا الابزار. وغنحتاج كاس لاروب ديال الزيت مخلط بين زيت الزيتون والزيت النباتيه، معلقه صغيرة ديال الهريسه، الملحة، شوية الزعتر، ومعلقة كبيرة ديال الخميره الحلوة او ال baking powder، ومعلقة صغيرة ديال خميره العجينة، والماء الدافئ اللي غنجمعوا به العجين. غنوضع اول حاجة السميد الرقيق ديالي، غنضيف ليه ال baking powder وخميره العجينة، شوية الملحة، غنخلط هذا الشيء كله مزيان. ثم غنضيف الزيت، غنبسبس به هاد السميده ديالي مزيان. غنبسبسوها مزيان حتى يدخل لهاد السميده الزيت. غنضيف دابا البصله اللي حكيتها في الحكاكه الرقيقة، الهريسه معلقه صغيرة اختيارية على حسب الذوق، على حسب الزعيتره محكوكه، والزيتون كحل، والربيع مقطع. ودابا غنضيف التوابل، ابزار، البابريكا تقريبا معلقه، جوج معلقات صغار، والخرقوم، غنخلط هذا الشيء مزيان. وغادي نبدا نضيف الماء اللي سبق ليا وسخنته يكون دافي. غادي نخلط هادشي مزيان، غنضيف شوية الماء، مازال خاصها الماء. وانا كنعجن وانا كنضيف الماء. نضيف شوية، مازال خاصها شوية. المهم تكون مرخوفه، ما تكونش كيف كتشوفوا على هذا الشكل. ودابا غنسخن المقله ديالي اللي حطيتها سخنات من قبل، وغنبدا نصايب الحراشات ديالي. كناخذ هذا الاطار، كنرش شوية السميد رقيق في القلب ديالو، عاد كناخذ العجينة ديالي وكنديرها بالمساعده ديال هذا الاطار الخاص بالحرشه. كنبدا نقادها مع الجوانب. نصايب واحدة اخرى بنفس العملية، كنرش وكنرش حتى السطح ديال اللي صايبت، نسيت ما رشيتهاش. صافي بنفس العملية كنديرها، كنعمر العجين في بلاصة وكنبسط. كنبسط بالسطح باش يجيني مقاد. كنرش السميد، ممكن تستعملوا السميد غليظ في الرش الا بغيتو ترشوه به، وحتى الا رشيتو بسميد رقيق كتجي حتى هي مزيانه. صافي كنبدا نقلب فيهم حتى كتحمر، وكنقلبها وكنبقى نطيبهم حتى يتحمروا من الجهات بجوج. ها هما الحريشات من بعد ما طابو، كيجيو الشكل ديالهم على هذا الشكل، كيجيو لذاذ بزاف. نتمنى انهم الوصفة ديال اليوم تعجبكم. ما تنساوش انكم ديروا j'aime la vidéo، واللي مازال ما اشتركش في القناة اشترك بالضغط على الزر الاحمر مع الضغط على.